الله يسعدك، صباح الخير. وقدم لكم فلاح الماني. اليوم الجو كلش حلو، قعدت ب6 باردة. اليوم الساعة 7 طارت نص الليل، كله قوي للزمان يلينا. عشقت السفر من نفاق البشر، عاشر الفقير ولا تعاشر الزنجي. إذا متني وشيء والحامة يعني انتو حبيبي، انتو مثلكم شارع أبد يعني. وما اوديكم المشتري نوعين يطيرون شواكيد عمرها 10 سنين. عمي ظل طيروا طيروا. انت ما طيرتش، انا طاير لك طير وانت تطيرني الطير. اهل النوايب ما يصيرهم شارع، خلوني الشارع. اهل الشواكيد عيب عليكم، اهل المشتل ما يصيرهم شارع، ظلوني نوايب من الله يطيح حظكم. اهل الشواكيد عيب. دق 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 دق. أني ما طيرتش، طير لك طير يشحتني يوصلني. أطلب فكاكم بحي الفكة وتحداكم، انتو نواين نواين مثلكم شارع نواين. هاي تولي الطير، انتو ما في دياكم، احكي وياكم باللقاء ما في. ظلون تطيرون شواكيد وناموا على قلبكم، ومسامحكم اهل الشواكيد. اي والله زي ما يصيركم شارع ابد. والله اليوم جو حلو، الشمس مغيم بس طيور ماكو. حتى العالم كلها جوها فراخ وبيض، ما يطيرون منا ل11، ب11 يصير الجو بارد ما يصير فراخ، فالناس يفردون وناس بالحلة. احنا 800 واحد بالحلة، 800 يمكن راح يفردون بالمشتى بس 6 ولا 7، باقي كلهم نوعين ابو الشواكيد. وما لا الى اللقاء ان شاء الله الاسبوع الماضي اصوركم. دللوا. باي باي. باسم بهاء ساهر هذول يربون فراخ، المثل يربون شواكيد.